طبعا يا اخوان هسه راح نعمل unboxing ان شاء الله. هي الشاحن، اول شي نفك الشاحن. طبعا بيجي هي شاحن الايفون الاصلي، زي ما حكينا بالفيديو اللي قبل انه راح نعمل unboxing للشاحن. الشاحن بيجي من هون زي شريط لاصق، بنفتحه بهاي الطريقة، نرفعه وبنزيل هاي نسحبها. تمام هيك هسه بصير عندنا الغطاء انفتح. طبعا انا لازم يكون التصوير ثابت عشان تشوفوا معي كيف، يعني بعتذر. هسه فتح معنا الغطاء من طول الايفون charger. زي ما حكينا انه شركة ايفون ما بتعطي charger مع التليفون تبعها، فبتضطر انت تشتري charger، وانا بفضل نشتري charger الاصلي زي هيك. بيجي charger من شركة ايفون، طبعا ما راح يخرب البطارية او التليفون، بتحافظ عليها. ترفع هاي هيك، بيرفع هذا لحاله، شايفين كيف؟ لحاله. طبعا الشاحن يا اخوان جيد صراحة للأمانة. وزنه شعار ابل عليه ولا ما عليه؟ خلينا نشوف نشيك. شعار الابل، شعار ابل مش موجود عليه، بس ممكن يكون، ممكن يكون على الجنب فوق تحت، والله صراحة. هيو شعار ابل، هيو هون تحت الاباريز. خلصنا من الشاحن، نيجي للوحش الان، الايفون 14. وبنفس الطريقة بنعمل له unboxing يا اخوان من ورا هيك. بيجي الشريط اللاصق هذا، بنعمل للوحش من هون، نرفع اللاصق هذا، بنفتح بنفتح بنفتح. يا سلام ايفوننا، شو بتتوقعوا لونه؟ طبعا نصحوني باللون هذا، بسم الله، لون جدا رائع من الايفون. بدناش يصير فينا زي الفيديوهات اللي بيفتحوا التليفون وبضلوا واقع، لسه جديد التليفون. يا سلام ما شاء الله. الايفون ال14 ال Starlight الابيض، طبعا جهاز ان شاء الله راح يكون تحفة. هاي بعطوك هون شو فيه زي instructions، مش واضحة معي بالتصوير. ها تعلية زر تعليل الصوت، تعلية الصوت وخفض الصوت، والزر ال silent المعروف من الايفون يكون على الجنب هون. طبعا الشاحن بيجي، اسف، ال SIM card من هنا تحت، كبسة ال power، الكاميرتين، كاميرا فوق كاميرا تحت. خلينا هسه الان نشيل اللزقة هاي نشوف كيف راح يشتغل الجهاز، كيف شكله مبدئيا. بسم الله، هاي شلنا اللاصق، نشوف زر التشغيل ال power، نضغط عليه مطولا زي ما بيحكوا. يا عيني، هاي هي التفاحة المخشومة اللي جننونا فيها، اللي لحد الآن ما حد عارف مين خشمها. اللهم صل على سيدنا. نكمل قبل ما يشتغل الجهاز. هاي الجهاز هون خليه يشتغل. عندنا هون الوصلة اللي حكيت لكم عنها، بتيجي Type C، Type C بتركب بالشاحن، والهاي بتيجي بالايفون وفقط، ما بيجي اشي مع الجهاز. هاي تبعت ال card، ال SIM card، نفتح فيها ال SIM card. طبعا الجهاز بيكون هاي بس هيك كرتونة، ما في اي شيء. نشوف الجهاز، بسم الله. هاي بيحكي لي مرحبا، اهلا يا عم ايفون. شو بدكم لغة نحط سيدي؟ هي English، نحط امريكا، اي حاجة، كله بالسلكان. Quick start، set up manually. صراحة انا ما بعرف للايفون كثير. بده الواي فاي. طيب تمام. ما هذا؟ 3 3 4 4 connect join. نشوف كيف طلعوا ما شاء الله جهاز. والله صراحة شركة ايفون اجهزتها انها اجهزة جميلة، ال design، ال material تبعت التليفون، يعني اجهزة صراحة يعني ترفع لها القبعة. يعني انت بس تكون حامل الجهاز تحس بفخامة الاداء وبال material، خصوصا ال material، يعني ما شاء الله ال material جدا رائعة كجهاز. اللون جدا حلو فخم، يعني انت بتحكي عن لون ابيض. It may take few minutes to active your iPhone. No problem, take your time, just active it. هسه بدنا نشحنه طبعا، او بدنا نفضي شحنه اول كاملا. اللي يفضل انك تفضي الشحن كامل بعدين تشحن، هذا احسن طريقة. هاي الشاحن هون نجيب له خليه هذا يشتغل براحته، يضوي براحته. احنا خلينا نجيب السلك، نفكه، نفك البلاستيك هذا اللي عليه. طبعا هاي كرتون مش بلاستيك. هاي عمنا الايفون شو بده؟ نحط continue، face ID setup later، password ما بدي افرجيك ال password. ها عشان ما حد ياخذ ال password. Restore from iCloud, don't transfer apps data, move data from Android. خلاص don't transfer, I don't need anything. Now I will make Apple ID. I have to put it, forget password. Later I will do it. Enter Apple ID you use for iCloud. Okay, I have to put, لازم أعبي Apple ID now. طيب نرجع لكم بعبي ال Apple ID وبرجع بكمل لكم الفيديو. نكمل يا اخوان. طبعا طلع فيه طريقة انه خلاص بعدين بنحط ال Apple ID. وهي ال FaceTime not now، location enable location done، enable location service. طبعا location اجباري نشغله عشان التطبيقات. Set up cellular transfer from nearest iPhone, set up كله set up later now. Skip, continue, set up later, iPhone don't share, continue, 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 welcome to iPhone. هاي فتح الجهاز أخيرا، فتح الجهاز. Set up cellular, set up not now, phone number, connect your cellular not now. خلاص نشوف cellular. Finish setup setting. هاي التليفون يا اخوان، يعني التليفون رائع وبنصحكم فيه، ولون جميل وما شاء الله عليه. ونشوفكم فيديو تاني ان شاء الله، والسلام عليكم.